كتشوفوا بعد ما حطيته، ما شاء الله تبارك الرحمن، اللهم بارك، راه باقي حار ما شاء الله تبارك الرحمن. اللي هي الطعيمه ديالنا ان شاء الله. عرفتوا راه منين جيت دابا راه شهر هذا ما درتو وما كليتو، قلت علاش لا ندير ليا انا والزوج ونخرج نصو غنزكي نصو ان شاء الله باذن الله. تا هما كيعجبهم، تيقولوا الكسكسو المغربي. يلا خليكم معايا بالشكل النهائي. كتسكي المريقه هي الاولى في الكسكسو، كتحطي الخضر عاد باش كيشرب ليه تحت. القصيعات ديالي كيجيو على بحال ما هكا ما شاء الله تبارك الرحمن. مسحتهم مع الجوانب وغنغطيهم papier aluminium. ما شاء الله تبارك الرحمن، اللهم دومها نعمه واحفظها من الزوال تبارك الرحمن. المهم هذوك القصيعات ديالي بقات لي دابا بس الصوص غادا نديرها في حاجة باش نعطيها لهم معاها. المهم هذا هو الشكل النهائي.